السلام عليكم شباب، اليوم باش نعملوا الأبطال بالتونسي الحلقة الأولى. وأيضا نسيت نقول لكم عيدكم مبروك بمناسبة عيد الأضحى المبارك. يلا خلينا نبداو. في بالك انه انا التقطت تصوير مع بيكهام من 7 سنين، هذا كان قبل ما تظهر انت على الشاشة وتولي نجم كبير. اوها باهي، اي ركز رياض، صو في وسط اللوحة ونربحو. ايه شكون طفى الضوء؟ محرز نجم تشعل لنا ضوء لو سمحت. باهي. نيمار، شكون هذا المجرم اللي عمل هذايا بيك؟ انا حيوان. سواريز. هي لحظة استنى، انا نقدم العباد هذا، نعم نقدم، وهذا الشيء هنا طعنه من الخلف. وشكون اللي يقف ديما ورانا؟ جون تيري، مارو ايكاردي. كان خذيت مرته باش ياخذلك حياتك وذكرياتك وكل شيء. على القافية صحيح. باهي، يمكن انا عندي برشا مشاكل في حياتي، اما انا مش مستحيل وانا نطعن نيمار. الشخص اللي ممكن يعمل هذا يمكن يكون عنده تاريخ كبير برشا في الاجرام، لذلك مش انا اللي طعنت نيمار. الشخص اللي طعن نيمار ممكن يكون مثلا سيرجيو راموس. هي لحظة استنى، انا الوقت الكل واقف مع صلاح. ايه عنده الحق، كان ديما معايا، ما عندكش انت حتى دليل ضدي. يمكن يكون كوتينيو. شنيا؟ اي انت على خاطرك انت تحب تولي النجم الاول للمنتخب البرازيلي، على خاطر نيمار احسن منك. هذايا هراء، على ما يكونش رونالدو هو اللي قتله. رونالدو ماهوش معانا لهنا، انا ما عنديش الحق. انا نعتقد ان اللي قتل نيمار يمكن يكون كافاني. اي هو اللي قتله، على خاطر يكره واللي هو يحب يولي المنافس الاول للبنالتيات، مش هو اللي قتله. وانت كيفاش عرفت؟ على خاطر انا توماس مولر المحقق الاعظم ومكتشف الالغاز والفضائيين. باي لغه يتكلموا الفضائيين؟ لا مش مهم، بعديك خليه من بعد. اما خليك لهنا. لوكاكو سكر الباب باش ما يهربش واحد من مسرح الجريمه. اوكي يلا. باهي، طعن بسكين. برايك يتكلموا هما بالعربيه؟ ها اش تقول؟ انا نشوف انه هو ماهوش كافاني، على خاطر اللي طعني نيمار مهاجم راس حربة واحسن في مركزه، على ذاك مش كافاني. انا مهاجم سريع واحسن في مركزي. كافاني انا نستغرب منك كيفاش تعتبر روحك مهاجم، على خاطر اني نلعب في مركز راس الحربة. كان كنت مهاجم باهي، علاش شري PSG نيمار وخليه؟ كان حبيت تمشي للسجن نطلبك، وانا نعرف شكون اللي عمل هذا، راهو زلاتان. هو اي انا افضل مهاجم في العالم، ما كنتش هذا اللي نعنيه. ومادامني انا احسن مهاجم لازم ناخذ الكرة الذهبية معايا. اقف لهنا يا صاحب باش وامشي لهنا. انا نعرف شكون اللي قتله، هو بول بوجبا. انت مش اكبر مني في العمر. ممكن ما كانش زلاتان، ممكن يكون شكون. لحظة، مع شكون كان يتكلم نيمار قبل ما يطعن بالسكين؟ معايا انا، كنت نقول على صوتي مع بيكهام. تويك عرفت شكون اللي قتله. حتى واحد، على خاطر نيمار كان يمثل ان هو ميت، على خاطر ما حبش يحكي مع هاري كين. فزت لي الموضوع يا الماني خايب، يا ليتك موت مع هتلر في الحرب. يلا انا هاني ماشي.